هيا السلام عليكم، صباح الخير عليكم، معكم كالعادة اخوكم طاهر ال maçon. هيا خاوتي، خي درنا فيديو المرة اللي فاتت على les étages هادو تاع ال boulon، هدرت لكم عليهم وقلت لكم واش هي الحاجة المليحه، واش هي الحاجة اللي ماهيش مليحة في هادو على حساب الشيء اللي استعملته انا. دوكا راح نهضر لكم على les étages هادو اللي رانا نخدموا بهم حنا في ال faïence الكبير هذا ولا هذا البصل الكبيرة هذه. شوفوا خاوتي، حنا نهضر لكم على هادو. كاين انواع من هادو، ها قدم شو راكم. كاين النوع هذا، هو النوع هذا رقيق شوية على النوع هذا، ها ماهمش كيف كيف، فهمتوني؟ هم يتباعوا بال diamètre هذو، وانما كي تجي تشريو هذو ما تشريوش هذو هكا الطريين هذو. ها هاكم تشوفوا هذو شراهم كريم خويا، ونحييه بالمناسبة هذه، تحية خاصة ليك يا كريمو. هذو هام طريين، هاكم تشوفوا، ها قلنا هم يتكسروا، ها هم يتكسروا، ها الطريين هذو هم يتكسروا، هاك تشوف، ها هم يتكسروا الطريين هذو، يتكسروا اخاوتي الطريين هذو، ماشي كيما.